السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير DZ. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا وين بالشيخ يعني قال كلام عنده الحق فيه، نساندو في هذه الكلمة. خاطر علاه بالشيخ انايا ما نجيش معاه كي كان كي يطيح على اللاعبين مغتربين المستوى الاول، ما غاديش نكون معاه، على محرز ما غاديش نكون معاه. يعني بالشيخ في كلام اخر عنده الحق، يعني كلاونا الناس هادو. حاجة لقجع دارنا، روح جيب واحد خير من لقجع. انت كان عندك واحد خير من لقجع، على قلعتو واحد خير من لقجع ودرتو واحد تحت من لقجع. فيرما السابقة كانت رابطه من رابطات تاع المغرب تابعه لقجع، كان يتحكم بال télécommande يمشي فيهم. هذه على ما تهضروهاش، هضروا الصح. بركاونا تاع لقجع لقجع لقجع. اخ تما الناس تخدم في السره، الناس تخدم في السره، الناس راه يقول لك باللي لقجع راه مرضهم، مرض بعض الناس، ناس خباثه باغيين يبعدوا يعني المهازل تاع المنتخب الوطني ما يلصقوهم في لقجع. لقجع جا لعب، لقجع دار عطار، دار عطار trois. نهضروا صح، لقجع دار عطار trois، لقجع دار عطار trois، لقجع طرد ديلور. هما لكم هو لقجع شا دخلوا فينا حنا؟ لقجع خدام بلادو. نهار الاول قلت لكم هذا لقجع راه خدام، راه يخدم في بلاده، ما راه غاديش يخدمك انت، ما تقرالوش يخدمك كيما نهار وليتو تصفقوا عليه. لقجع ما غاديش يخدمك، لقجع انت باينة بلي غادي يخدم ولا يخدم ولا يخدم ولادو يخدم بلادو، ما غاديش يخدمك انت. انت كيما تجي تقول لي لقجع انايا، تقول لي تحصل لي في لقجع، انا ما كان ما دخلني في لقجعه، ما كان ما دخلنا في لقجعه. بهدلتونا حاجة لقجع، ها لقجع، ها لقجع دارنا، ها لقجع. كانوا يهترفوا بالحاج، كانوا يهترفوا بالحاج. توانسة مغاربة، كان الناس l'Afrique كاملة، المصاروه كانوا يهترفوا بالحاج. تا ولينا حنايا دينا عقلية تاع ناس دينا حنا ولينا نهضروا فيها. ما غادي كا بيتولوا نهضروا حنايا كيما واحد شعب الواحد يقول لي بلي يا ودي كيفاش كي انت تشوف واه انت تشوف واحد كيما قال لي نتوما تكرهوا. يا ودي انايا بالماضي مانيش انا مرا باش نعشق في بالماضي، انا رياضي نتبع كرة القدم، انا ما نعشقش في الغاشي. انا نتايا الا تبغي بالماضي يا الله يسهل عليكم، انا نقولها لكم direct، انا ما غاديش نتبع بالماضي، انا نتبع صلاح صاري منتخب وطني. انا بالماضي ما غاديش نتبعوه. بالماضي راه خدام على روحه، راه خدام على روحه. كي اما لا كو يجي entraîneur وخدا اخر. نهضروا حاجة، فايد نهار اللي كان هنا بغا يروح فايد، الله اكبر فايد ما تروحش تخلينا فايد. علاه سامعين تاع فايد ما تروحش تخلينا، سامعينها هذه تاع ما تروحش تخلينا، سامعينها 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 بزاف. فما كان الله يسهل على كل واحد، تبغي بالماضي الله يسهل عليك، تعشق انت راك مراول تريع لي انا بلي نبغي فلان ولا نكره فلان ولا، وكل واحد الله يسهل عليها، الله يسهل على كل واحد. نتوما صدتوها السبه هذه تاع، صدتوها السبه تاع يكرهوا بالماضي، اعداء بالماضي، تاع اعداء بالماضي، اعداء كيسموه بن عمري، اعداء بلايلي، اعداء تربح غاديك، تربحوا غاديك. عقلية تاع نساء عندكم تخمام تاع نساء، اعداء فلان، اعداء هذيك الدواء تاع فلان، هذيك هذا وليتو جايبين هضره تاع النساء، جايبينها مدخلينها في البوله. هضره تاع النساء وليتو جايبينها مدخلينها في البوله. اعداء لهذا اعداء قضبتوا علينا هذو الحجج، يعني اللي نخسروا اعداء، نربحوا اعداء، ما نلعبوش كاع اعداء. إيه كل واحد يروح يقود غاديكا كما ما يتولوا نساء نتوما، ولا نتوما نساء اصلا، نتوما نساء. نسمعوا تشو لنا بالشيخ. كل دقيقة لعب تاع القجع، لعب تاع يلقى بروحه ولا يخدم لبلادو. بصح حنا الله يسهل عليه. القجع طلع نهترف انا بالقجع، انا نهترف président اللي يجي لازم ي développer les football. لازم. رايحين نعلفوا ونقولوا وقتاش، والله ما يطلع علينا ربح donc رانا نكذبوا. ما زلنا نكذب. يعطيك الصحة. الفساد عام هما اللي راهم في الكرة الجزائرية. والله ما دام ما حضرتوش الحقيقة والله ما يطلع علينا الربح، هذه يكون على بالكم بها. ما دامكم قاعدين على الفساد ولاعبينها ما شفتوش، خاطر الفساد يدخلكم من تحت، مش قدامكم، يدخلكم من تحت، مش راكم حاسين به. كي تبدو الكرش هي طلقت، هي 4 سنين وانتم ساكتين من 2017 وانتم ساكتين، عاوز نقولوا 8 سنين وانتم ساكتين. نهار اللي طلقت éliminés في كلش، éliminés الصباعي من خير ربي 2022، السبعة في البوله في الرياضة خير ربي. وحنا رانا champion ماشي اولمبيك في ال championnat تاعنا. والله العظيم. كل دقيقة او القجع او القجع، وحنا البعث اللي عندنا ماشي القجع، عندنا البعث حنا في ال football. حتى كاين لهنا. القجع القجع لا يلتها بروحه ولا يخدم لبلادو بصحته، بصح حنا نخدموا لبلادنا ونعسوا او القجع طلع عندنا نهترف انا بالقجع، انا نهترف président اللي يجي لازم ي développe. بهديله. انا يسمع. بهدلتونا. كلشي راك كاع رانا رايحين نعلفوا ونقولوا وقتاش، والله ما يطلع علينا ربح donc رانا نكذبوا مصباح لليل. الفساد عام هما اللي راهم في الكره الجزائرية، les coulisses، وحنا رانا champion ماشي اولمبيك في ال championnat تاعنا، فتنا كاع الدنيا. حنا نقريوهم normalement يجيو هنا يديروا des conférences عندنا كيفاش راهي الدنيا عندكم هنا. Donc les coulisses c'est acheter l'arbitre، c'est toucher l'arbitre. انا هذا واش نفهم، l'hypocrisie ماشي مليح وحرام امام الله، c'est toucher l'arbitre. صح. 2019. ما هدرتوش على الدواء. عطاش من هبه ودبه ولا يهضر على ال football. نهار نديو la retraite تاعنا ما نزيدوش نهضروا، ربما نصيبوا صحتنا. 2019 Coupe d'Afrique ندارت في l'Égypte. اللي هما راكو تقولوا واعرين في les coulisses، كانوا حاكمين l'Afrique، دايرينها في les pyramides، خباوها تما مع فرعون، غلقوا عليها هكذا هكذا. واش دارت l'Égypte؟ ما كانتش عندها équipe قويه. Deuxième tour قالوا لهم روحوا تشوفوا، انتم راكم قرابة في بلاد، روحوا لدياركم. شكون لحق finale؟ الجزائر السنغال. Algérie السنغال. الجزائر ربحتهم، ما كفاو soi-disant، ما كان حتى les coulisses تاع السنغال قادرين هما كانا. عندهم سامورا هذيك. ايه لا ما كان والو. Donc y avait pas de coulisses، y avait pas de coulisses ni من جهة السنغال ni من جهة الجزائر. لعبنا، السنغال لعبوا خير منا وربحنا، دينا Coupe d'Afrique. OK من 2019. كنا نلعبوا ونربحوا وكذا وكذا، وحنا واش كنا نخمو؟ حنا la meilleure équipe، ماذا بينا نطيحوا نلعبوا مع فرنسا. وقتاش هذه فرنسا اللي دات Coupe du monde؟ حنا l'une des meilleures équipes du monde، عندنا meilleur staff au monde. انا ما نساش واش كنا نسمعوا، كنا نسمعوا كاع هذه. انا 34 في ال monde. اللي خسر، اللي لعبت معانا. 43 في ال monde. قعدوا يلعبوا avec le staff، la stabilité، les joueurs، ولا يدخل طلع des jeunes l'entraîneur. يا اخي صح، انت تبع مليح على طلع des jeunes. OK، ما تهضرش، انا خليت. ايه واش عاد دير لي براسك هكذا؟ لا لا، وين كيما نوافق، دير لي براسي هكذا. طلع des jeunes وطلعهم دارهم en sélection، او يخدم ماهوش يهدر. كان ينجم يقول لعبنا مع الجزائر داو coupe، بصح حنا لعبنا خير. يخدم وحنا رانا نبلبلو، انا نهضرو في 2022. لا والله الهضرة خير، الهضرة اكثر من الخدمه. Coupe d'Afrique واحدة اخرى اندارت في الكاميرون. الكاميرون جازو تبهديله، تمسحت. Finaliste. لا لا، تمسحت. تلعب في بلادك. في بلادك كنت خاسر مع الاخر، déjà كنت خاسر 3-0. هذيك هذيك troisième place. في بلادك تروح en finale، واش عليه تخسر؟ والو في ال football تنجم تروح demi-finale. Demi-finale. واش عليه؟ يعني نقول ال football تنجم تروح demi-finale وتيليمينا، بصح وراهم les coulisses. كيف انا نلعب في بلادي انا الكاميرون وكاع l'Afrique كنت تقولوا بلي les coulisses، les coulisses البيع وشرا، c'est نشري l'arbitre. ما فيه واش les coulisses، ما كانش كلمة واحده، c'est نشري l'arbitre. ما شراوش l'arbitre. ماشي غير الناس قاعد تشوف تشري l'arbitre ماشي. واش les coulisses؟ خليني معليش نجاوب. نقول له واش les coulisses؟ اليوم كي تتكلم على les coulisses، الوداد البيضاوي راحوا finale ويستاهل، عندهم une bonne équipe. لماذا النهائي يتلعب هذه les coulisses. هذو الكواليس. deux fois de suite تلعب. اسمح لي، معليش، روح روح. بصح هذه les coulisses داروها زعما في المغرب وبصحتهم. انا هضر لي على ال résultat، تهضروا على ال résultat، ماناش نهضروا. Résultat. Les coulisses c'est بيع وشراء، c'est l'arbitre ينقاس، تبقى هادو les coulisses كيما يقول نديبلاسي la finale finale حتى المروك l'avantage. لان الناس ما حبش تهضر ولا خدعوهم ولا مانيش عارف واش، ça c'est leur problème. عنده influence. انا إيه ما عندكش. بصح ما كاش les coulisses sur l'arbitrage، ما كاش les coulisses sur. انا نعرف حاجه، les coulisses توشي l'arbitre، تعطي له شكاره تاع l'euro ويربحك يكاليفيك، هادوما les coulisses. من بعد تلعب كدا. Bon، هذه وحده باش ما وحدة، رانا في ربعة. قطعت لي وين كنت انا. لعبنا في الكاميرون. محاولة. مسحت خويا. خلاص، هذه بهديله بهديله في الكاميرون. شكون اللي راحوا finale؟ سينيغال Égypte. شكون؟ سينيغال Égypte. l'Égypte اللي معرف les coulisses راحت finale l'Égypte في الكاميرون في بلادها، deuxième tour éliminée. Ça veut dire que l'Égypte ما كانتش عندها فريق اللي يروحوا finale في بلادها، تمسحت ب les coulisses. ما كانش les coulisses، عندك فريق ما نجمش يروح finale في القاهره، بصح راحوا finale وين؟ الكاميرون. في الكاميرون، لان في الكاميرون كان محضر وعنده فريق. احنا la finale اللي ديناها كنا عاودي حنا شبعوا الحيس في قطر وبعد جاو قال لك الحمان والجنون. المستقبل عند président، انتوما راكم تقولوا président اللي يجي fédération لازم يحط روح، يحط الجماعة في la CAF، ما يحاجش في la CAF. حنا نقولوا له حط رجال معك في الجزائر، صفينا الكره الجزائريه، الناس اللي تمد الرشوة تروح للحبس. Un voyou ما ينجمش يكون manager، un voyou ما ينجمش يكون président d'un club. Un corrompu ما لازمش يكون président في club. صفيو لنا هذا، attaquer au football، au sport en général، au football. يعطيك الصحة. صفيوه الناس، جيبوا الناس تاع صح كرة القدم. الله يعطيك الصحة. ديفلوبي لنا انت ال rôle، ديفلوبي لنا ال football يا رئيس اتحاديه، ماشي تحط لي انا واحد في la CAF يروح يضرب ركده يخلص ما يعرفوا يورو ولا je sais pas quoi ولا دولار. لا يا اخي، فكر لي ديفلوبي لي ال football في بلادي، l'arbitrage يكون correct. هاو l'arbitre اللي دار اسمها مولوديا. هو لا يعطي الصحة، نونكوراجيو سيدي، لا très bien l'arbitre. واه. يا اخي احنا موالفين نعطيهم، ها هو arbitre مليح، ان شاء الله يكملوا هكذا. عشنا l'arbitre، ديفلوبي لنا ال football خويا. والله ما دير لك 30 واحد في la CAF وعندك فريق والو وما ديفلوبيش ال football هنا، لازم ديفلوبي خاطرش ملي راهم يلعب. والله لا صح، واش هدر كاع صح، الله يعطيه الصحة، malgré contre عليك بصح هدرت الصح. هذه هي، ما كاش، لازم رجال، ولازم نكون، لازم نخدمو، لازم الخدمة. إلا ما خدمناش خاطش نقعدو ندبرو في حجج، ها l'arbitre فلاني، ها الحمان، ها ستاد، ها الرطوبة، ها السح، ها منا، غادي نقعدو كيما هكا، تولي لهنا جيبوتي تجي تربح وتروح.